عشيرة بيوم نفقدها وظلنا بلا والي. قالت قومي اللولي يا عم بوادي العركة حتى نشوف ولانيج ويما تسادهم بنغسل جنايزهم من العينين بالدماء يسكن ولينا يقوم ينظر حالك وحالي. نبغونا راحت للمعارة شلون يا محبين روحتها على ذيك لتساعد الدير ساكنة بإيد عمتها وياهم حرم وأطفال كل ملتجون هامتها وصلوا يم جنايزهم وصار يا حم عالي. ويلي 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 يبكي قلبي يا عم انصدع قلبي من الشبان مسروعة جنايز شيف نعرفها ومن هالروس مقطوعة ومن غلّة بجنب حسين حتى مكسرة اضلوها. قالت لا تنشديني يا سكنا صدع دلالي. اويلي اعذرني وانت العاشق الوالي. هذه جثة ابن امي ويتكلم من المنحر. هذه جثة ابن امي ويتكلم من المنحار وهذا اللي بجنب حسين يسكن عن الاكبار وهذا معرس اشتايح على التربان ومعفر فجان حسين بمصابة يسكنا واندهش بالي. ووالي على القلوب القلوب الرهيفة وكلكم قلوبكم رهيفة يا عم أشن غلّي بصدر حسين مطروحة هذه جثة صغير بسهم البين مدبوحة. قالت هذا طفل حسين وجبد أمك المجروحة صار المغد صدر حسين ليغا والمغد خالي. بعد يا زينب بعد يا زينب وغاد عون ومحمد البيغم ليلي سهران كل واحد غصن مكسوف من غم قبل ميحانا وابو فاضل على الشاطي وهل مقطع اخوانا يا سهم البين بسك عاد ضل ترحم بحالي. المفروض ما ينسى احد.
أعطي دقيقة وانتهي. أقول لكميل دام عزه، أقول له سيبقى هذا التاريخ عالقا في ذاكرتك، هذا التاريخ اللي ماتت فيه الوالدة الغالية بتذكره ما بتنسى. ويلي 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 ويلي. قالت أنا ثلاثة أشياء صوبتني بكربلاء: الله يا سهام البين صابتني بهالسفرة، سهم الصاب قلب حسين صوبني عقب صدره، وسام الصاب عبد الله يوم التوقع نحره، وسهمك يا قمر عظمان ترى غصاب دلالي. إلى السادة أبناء علي وفاطمة، إلى السادة، لن هابي السهامي تقول خلي هالعتم عني، روحي سايل المسمار يوم انصاب صدر امك، حرق الباب ذاك اليوم منا محترق خذريج، وعصرت فاطمة بالباب ما خلت الجوالي. في ناس يبكيهم العراقي، يعني الشعر العراقي، يلا اقرأ له حتى يجري دمعة، الدمعة هذه تدخلك الجنة على الحسين. لا تقول ما فيني امره، ولا تقول ضيعت أخوة، أنا مخوضة يا حسين قوة، تدري الشمر فيني يسوى. بالعدال على أبو فاضل عاد، قالت صوت علمتون التلوى، الصوت علمتوني ابتلوا، ألغم جوابا يا حسين، ترى شمر الخنا بالصوت كسر أضلعي، فأجابها من فوق شاهقة القنا: قضي القضاء بما جرى فاسترجعي.